ضربة اخت مطبلة. اخلص. احنا جيش الاحتلال. اذا بدكم تضربوا نور وحجار بدنا نضرب عليكم غاز لحتى تموتوا، على الاولاد، على الكبار، على المسنين، على اللي عم بيموت، على كل شيء. بدناش نخلي حدا منكم، ومعنا واحد منكم وشفتوه في عينيكم، اخذناه معنا لفوق وبدنا نقتله ونذبحه قدامكم. اذا بدكم تضربوا احجار وبدكوش تضربوا على بيوتكم، بدنا نضرب عليكم غاز لحتى تموتوا، على اهاليكم، على اخواتكم، على اولادكم، على كل شيء. اسمعوا مني نصيحة، انا عم بقول لكم روحوا، روحوا احسن لكم. نشف دمك اخلص. ايوه بدي اياك. تعال تعال. تقسيم عربي يا جماعة. منكم. لا بدرزي 48 منكم. قلنا لك.